هل لاحظت أنك لا تصاب بالقشعريرة عندما تسمع صوتك في تسجيل؟ السبب لأن دماغك لا يعامله كمفاجأة. عندما تتحدث يرسل عقلك نسخة صوتية متوقعة قبل أن يصدر الصوت، وهذا يقتل أي تأثير عاطفي مفاجئ. لكن عندما تسمع صوت شخص آخر دماغك يتفاعل مع الترددات الغريبة عليه فيطلق مواد كيميائية تثير القشعريرة. هل جربت يوما أن تسجل صوتك وتسمعه بعد يوم كامل؟ ستلاحظ فرقا غريبا.